آنستي، تبهرني سجيتك التي جمعت بين أمرين مختلفين تماماً. تكونين لحظة الفرح بريئة كالطفلة الصغيرة، خفيفة كالفراشة، وأنظر إليك وأبتسم ابتسامة صغيرة وكأني أرى أمامي ابنتي. وتكونين عند الحاجة أشد حكمة من سقراط، وذلك ما يجبرني على الاستماع إليك بكل تركيز، وكأني أستمع إلى رجل مسن خاض العديد والعديد من التجارب، مما سيجعلني أفعل ما تقولينه دون التفكير فيه لحظة واحدة.